هسه تظل وين طالعه؟ ندور حلوين. الله اكبر، مع الترتيب، لك بس مع الترتيب، بعد وحتى عبايتها قلبتها بالمقلوب تدور متع. الله اكبر. اي تذكرني لو لا؟ شنو هاي التعاليق؟ يقولون يومية هاي الحجية 50,000. وين يوم؟ هنا شغلي من الأطباء يعرفني، لو حصل لي 2000 لو 3 لو ماكو. وحق هاي المغربية هم من هالعالم هاي الخايسة حشاك. شنو هاي؟ قلت بويا بعد يا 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 شوفوا شلون، لا ابويا مسحه مسحه مسحه، لا ابويا مسحه يا وانا احكي يا. أنا عاشق بعدل ماشيني، أرد أغني لك غزل خليني. بس بالعراق من يموت واحد كلها تحلم بيه، يا سبحان الله، وكلها نفس الحلم، لابس ابيض وقاعد ببستان وخضار، يدري فلاح الخاطر الله، هو توه ميت حتى ما لحق يعرف نفسه بالجنه بالنار. من بعد القلب. السلام عليكم. هلا بيك، شو تريدي؟ شلونك بيبي؟ مثل هاي ما عندي والله. لا مو مثل هاي. ما عندي. اريد اخذك لقاء. ما عندي مثلها. لا اريدك تحكين وياي لقاء. شنو ويا هاي؟ تحكين وياي لقاء. للصلاة؟ لا مو للصلاة. ما عندي منها. ما عندي يا بنيتي. تحتفلين براس السنة؟ ما عندي. ها ما عندك؟ يلا عادي فدوى لوجهك. شلون صحتك انت؟ حيل ما سمعت. ما ما سمعي؟ اسمع. ها فدوى لوجهك. طين خاوة؟ طين خاوة عندك؟ اي ذاك. زين حرمل عندك؟ حرمل عندك؟ ذاك حرمل يم الولد. هذا الحرمل ببيش؟ لا صورتني لا. Man thinks about a little bit of baby girls and a baby boy. ودور بالك عالصديج ولا تغث هواي، دور بالك عالصديج ولا تغث هواي. ودير بالك على عقالك لا يقع بالماي.